قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تدعوا للمسلمين المستضعفين في كل مكان. الفيديو ده هو الفيديو السادس من سلسلة فيديوهات الصعيد، والتاني في محافظة سوهاج. لو ما كنتش شفت الفيديو اللي فات ممكن تشوفه بعد الفيديو ده. اللي متابع السلسلة من أول فيديو كنت قلت إننا هنلف مع بعض من بني سويف لحد محافظة قنا، لكن إن شاء الله السلسلة هتستمر حتى محافظة أسوان، فما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك عشان نقدر نكمل. أول حاجة اتحركنا الصبح بدري كالعادة عشان نكسب اليوم من أوله. ركبنا القطر لمدينة البليانة. من البليانة ركبنا عربية بيجو لقرية العرابة، ودي القرية اللي فيها معبد أبيدوس، أهم وأشهر مزار في محافظة سوهاج. معبد أبيدوس بناه الملك سيتي الأول، وده كان أبو رمسيس الثاني، واللي حكم مصر خلال الأسرة 19. المعبد جوه فيه نقوش تاريخية بتضم أسماء 76 ملك من حكام مصر القدامى. المعبد برضه فيه نقوش أثارت جدل كبير لرسومات زي ما تكون طيارات هليكوبتر أو غواصات، وناس كتير قالت إن أكيد الفراعنة كان عندهم تقدم كبير ويمكن كان عندهم طيارات، لكن هيئة الآثار وضحت إن الرسومات دي عبارة عن حروف هيروغليفية كتبها الملك سيتي الأول، ومن بعديه جه رمسيس الثاني كتب فوقها كلام جديد، وده نتج عنه أشكال غريبة تشبه الطيارات والغواصات، ولكن دي مجرد صدفة حسب كلام هيئة الآثار. أيام المصريين القدماء كانوا بيحجوا لمعبد أبيدوس، ده لأنه كان عندهم معتقد إن القبر بتاع أوزوريس موجود هناك، وده كان استغفر الله إله البعث والخلود عندهم، فكانوا بيعتقدوا إن اللي بيحج هناك أو يبني لنفسه مقبرة في المكان ده هيضمن وجوده في الحياة الأخرى. ورا معبد سيتي الأول في معبد تاني اسمه الأوزيريون، وده كانوا بيعبدوا فيه الإله أوزوريس بتاعهم. والمميز في المعبد ده تصميمه اللي بيختلف عن كل المعابد التانية، يعني اكيد مش فراعنة عاملين مصر. وبرضه في حاجة تانية بتميزه إنه دايما غرقان في المياه الجوفية، وده خلى الناس تتساءل هل المياه دي مقصودة في التصميم ولا المياه الجوفية ارتفعت مع الزمن وغرقته. خلصنا المعبد واتجهنا بعد كده لاستكشاف محافظة قنا. كان فيديو قصير، ولكن انتظروا الفيديو القادم من محافظة قنا إن شاء الله، ومن بعدها الأقصر وأسوان.